مرحبا بكم في قناتكم السيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لو كور في لا دوزيام اني بكالوريا اللي هو لو ديبول ار ال. الوغ شنو هو لو ديبول ار ال؟ تكون واحد لا ريزيستونس واحد البوبين. دونك هاد لو dipôle RL تكون constitué une bobine qui est associée en série avec une résistance qui est déjà درنا قلناها. دونك تتكون على هاد الشكل هذا، تتكون اون سيري. دونك هاديك لا ريزيستونس مع البوبين تتكون اون سيري. دونك دابا غادي نخرجو ليكواسيون ديفيرونسييل دو اي دو تي. اول حاجه تنديرو هي الواديماين ولا قانون اضافيه التوترات بالعربيه. دونك اول حاجه تنختار واحد لو سونس، سوا هاد لو سونس هذا سوا لو سونس انفيرس باش نخرجو هاد قانون اضافيه التوترات. دونك اشنو تيبان ليا؟ تيبان ليا بان طونسيون تاع يو بي نتاع البوبين تيساوي لي طونسيون تاع، المهم هو الطونسيون تاع تيكون غادي معاه في لو ميم سونس نتاع يو ار زيرو، بينما او يعني لا طونسيون تاع الجينيراتور تيكون معكس معاهم. دونك شنو تيساوي ليا؟ دونك او موان يو ار زيرو موان يو بي ايكال زيرو. منو غادي نخرج او شنو تتساوي ليا؟ او تتساوي ليا يو بي بلس يو ار زيرو، يعني la tension la tension du générateur égale la tension de la résistance plus la tension de la bobine. Alors la tension de la bobine, je nous dis ça UL. Normalement, on a la UL. La troisième équation, UL plus RI, c'est-à-dire loi d'Ohm. وبالنسبة ل UR0 شنو هي R0 fois I est égal à E. دونك شنو هي يو ال؟ دونك منو تنخرج يو ال شنو هي ال تي اي سور تي تي. صافي، وهنايا تنعمل باي، فهنايا تنعمل فهاد ليكواسيون هادي تنعمل باي. دونك ملي تنعمل باي شنو تيبقى ليا؟ تيبقى ليا هي اي فاكتور تاع ار زيرو بلس ار ايكالا او. دونك ابخي تنديفيزي على ال، تنديفيزي هنا على ال وهنا على ال وهنا على ال. دونك تتسامبليفي ليا في الاول هنا ال مع ال، تتبقى ليا هي دي اي سور تي تي بلس ار زيرو بلس ار زيرو ار بلس ار سور ال هنا فوا اي est égal à E sur L. دونك أول حاجة on pose طو شنو تتساوي ليا هي L R0 plus R avec R0 plus R هي R total. صافي تنعوض هذيك طو بالقيمة بهنايا، تنعوضها هنايا. دونك R0 plus R L sur R0 plus R تنعوضها هنايا. دونك دي اي سور دي تي بلس 1 sur طو، حيت قلنا هنايا طو هي L sur R0 plus R، دونك هنايا العكس، دونك هي 1 sur طو. ها هي 1 sur طو fois I est égal à E sur L. وهذه تنسميها ليكواسيون نيميرو 1. سميتها ليكواسيون نيميرو 1 حيت غادي نحتاجها باش نخرج داك السوليسيون تاع ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك منين خرجنا ليكواسيون ديفيرونسيال دابا غادي نخرجوا السوليسيون تاع ليكواسيون ديفيرونسيال. عندنا واحد ليكواسيون، عندي هذيك ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير دوغري. دونك لا سوليسيون ديالها تيكون تيتكتب على هذا الشكل اللي هو اي دو تي ايكال ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي avec A ou alpha ou B sont des constantes à déterminer. Donc, hadouk alpha ou B ou A, t'indéterminons par les conditions. Soit les conditions initiales, soit les conditions finales. Donc, normalement, t'indéterminons par des conditions initiales. Donc, bah, déterminer A ou B, t'indéterminons à l'instant T est égal à 0. Donc, I à l'instant T est égal à 0 est égal à A. Donc فيما شفت هنايا تنعوض فيما شفت تي تنعوضها بزيرو. دونك est égal à A exponentielle عندي موان ألفا فوا زيرو، يعني تي est égal à 0. دونك فوا زيرو هي exponentielle زيرو، و exponentielle زيرو سي 1. دونك شنو تتساوي ليا؟ دونك A exponentielle زيرو بلس B قلنا exponentielle زيرو égal à 1. دونك est égal à A plus B est égal à 0. حيت في الانستون تي تيغال ا زيرو راه ما عندي حتى شي كورون. دونك منو تنخرج بان ا تتساوي ليا موان بي.
دونك من بعد عندنا اي دو تي. دونك تنعوض تيك بي تنعوضها بموان ا. دونك اي دو تي est égal à a exponentielle moins alpha t moins a est égal à a. هنا تنفactoriser par a est égal à a x facteur de exponentielle moins alpha t moins 1. دونك من بعد تنخرج اي دو تي. دونك هي هادي اي دو تي اللي خرجت هنايا هي هادي. دونك هادي تنسميوها ليكواسيون نيميرو 2. دونك تنسمي هاد لي نيميرو هادو حيت غادي نحتاجهم ابخي. دونك من بعد تندير الاشتقاق. تندير الاشتقاق بارابور او طون تاع دي اي سور دي تي. تندير هنا الاشتقاق اشنو تيخرج ليا. دونك الاشتقاق نتاع هنايا اول حاجه قبل ما ندير الاشتقاق خاصني ننشر هادي باش يبان ليا الاشتقاق. دونك المهم الا نشرتها غادي تعطيني بحال هكا. دونك الاشتقاق نتاع دي ا اكسبونونسييل دي ا اكسبونونسييل موان الفا تي سور تي تي شنو تتساوي ليا. هي هاد موان الفا هي اللي تتنزل تتساوي ليا هي موان الفا ا اكسبونونسييل موان الفا تي. ولا ديريفي نتاع ا سور تي تي شنو تيساوي ليا حيت هادي ا قلنا سي اون كونستانت. دونك لا ديريفي نتاع اون كونستانت اي ايغال زيرو. دونك من بعد دونك هادي هي ليكواسيون نيميرو 2. دونك نيميرو 3 اللي هي دي اي سور تي تي اي ايغال موان الفا ا اكسبونونسييل موان الفا تي. دونك غادي نغومبلاسيو هاد اي هاد ليكواسيون 2 وهاد ليكواسيون 3 تنغومبلاسيوهم في ليكواسيون 1 اللي هي هادي. تنغومبلاسيوهم في هاد ليكواسيون هادي. الوغ منين تنغومبلاسيوهم في هاد ليكواسيون هادي تيخرج ليا هادشي. دونك فيما شفت اي دي اي سور دونك هاد عندي دي اي سور دي تي تنعوضها بالقيمه ديالها و اي تنعوضها بالقيمه ديالها. دونك من تنعوض هاد الشيء بالقيمه ديالو شنو تعطيني هنا دي اي سور دي تي قلنا هي موان الفا ا اكسبونونسييل موان الفا تي بلس 1 سور طو حيت قلنا 1 سور طو فوا اي. دونك 1 سور طو فوا اي. اشني هي اي هي ا facteur de exponentielle moins alpha t moins 1 est égal à e sur L d'après l'équation numéro 1. Donc après شنو تندير تنشر هنايا هاد لو تيرم هذا تنشرو تعطيني هاد ليكواسيون تعطيني هاد الشيء هذا. دونك ابخي شنو تندير تنعمل هنايا هنا تنعمل بين هاد لي دو تيرم. تنعمل بهنايا تنعمل ب ا اكسبونونسييل موان الفا تي عندي هنايا. دونك ها هي تنعمل ب ا اكسبونونسييل موان الفا تي. شنو تيبقى ليا هنا تيبقى ليا موان الفا ها هي وهنا تيبقى ليا 1 سور طو حيت عملت ب ا اكسبونونسييل موان الفا تي. دونك هنا تيبقى ليا 1 سور طو وهنايا موان ا اكسبونونسييل موان ا سور طو est égal à e sur L وهذه سميتها ليكواسيون نيميرو 4. Alors une fois تنحصل على هاد ليكواسيون نيميرو 4 تندير دوطخ كونديسيون اللي هما هادو. تندير تي ملي تيمشي لنا لانفيني. alors à t à l'infini à t tend vers l'infini عندي اكسبونونسييل. دونك فيما شتي تنعوضو بلانفيني بلس لانفيني. دونك اكسبونونسييل موان plus l'infini هي exponentielle moins l'infini. Donc exponentielle moins l'infini égale à tend vers 0. صافي. دونك هاد لو تيرم هذا tend vers 0. دونك هاد الشيء اللي لاصق فيه حتى هو بيكون tend vers 0. دونك هاد لو تيرم كامل بيمشي ليا لزيرو. اشنو تيبقى ليا؟ تيبقى ليا سولمون موان 1 sur طو égale à e sur L. ومنها تنخرج موان a sur طو est égal à e sur L. دونك a دونك شنو واحد الحاجه بعدا خاصني نعوض طو. قلنا اشنو هي طو ديجا شفنا طو في الديابو نيميرو 1. دونك اشنو هي طو est égal à L sur R0 plus R وهي L sur R total حيت R total تساوي لي R0 plus R. دونك هي L دونك طو est égal à L sur R total. دونك صافي تنعوضها هنايا. دونك موان A قلنا هي L sur R total. دونك R total تطلع الفوق صافي وهنايا تتبقى ليا L. دونك هنا تتسامبليفي هاد L مع هاد L اللي هنايا. دونك تتولي ليا موان A فوا R total égale à E.
donc اشنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي موان او سور ار توتال. افيك ار توتال تتساوي ليا ار زيرو بلس ار. الوغ قلنا هاد لو تيرم هذا تيساوي ليا هاد لو تيرم هذا. دونك اشنو تيبقى ليا؟ تيبقى ليا ا اكسبونونسيال موان الفا تي فاكتور دو 1 sur تو موان الفا ايت ايكالا زيرو. هادشي اللي غادي يخرج ليا في هاد ليكواسيون هادشي. ها هي. دونك عندي a exponentielle moins alpha t facteur de 1 sur tau moins alpha est égal à 0. Donc soit هادشي est égal à 0 soit هادشي est égal à 0. وعندنا هادشي différent de 0. Donc تيبقى ليا هي هادشي اللي est égal à 0. صافي. دونك عندنا 1 sur tau moins alpha est égal à 0. Donc alpha est égal à quoi? Alpha est égal à 1 sur tau. صافي. تنعوض A بالقيمة ديالها، B بالقيمة ديالو، و طو بالقيمة ديالها، و تيخرج لي دو تي اللي هو لانتونسيتي اللي هو شدة التيار. شنو تيساوي لي؟ تيساوي لي هي او سور ار توتال فاكتور دو 1 موان الفا فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. و تنسمي او سور ار توتال هي اي زيرو، يعني هو لانتونسيتي ماكسيمال اللي ممكن يوصل ليها داك شدة التيار. دونك اي دو تي تتساوي ليا هي اي زيرو فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال تي سور طو. المهم افيك اي زيرو قلنا هي او سور ار توتال، و ار توتال هي او سور ار زيرو بلس ار. الوغ دابا غادي نديرو واحد ليتود نتاع الكراف. في الانستون تي تيكال زيرو. هنا راه ما مكتوبش مزيان، كتبت واحد لا نورمال هنايا اللي هو اي توتال. دونك هذيك هي لانتونسيتي ماكسيمال اللي ممكن يوصل ليها لو كورون. دونك ضروري خاصني نرسم المنحنى نتاع اي. دونك المنحنى نتاع اي في الانستون تي تيكال زيرو، في الانستون تي تيكال زيرو هو زيرو. دونك اي تيكال زيرو. دونك بيبدا من هنايا. نورمالمون ما تراسيتوش مزيان، بيكون هكا، بيكون هكا. دونك في الانستون تي تيكال زيرو اي est égal à زيرو. و في الانستون تي tend vers l'infini اي est égal à اي زيرو. دونك قلنا ملي تيكون غادي لانفيني اي est égal à اي زيرو. داكشي اللي خرجت هنايا. دونك فيما شفتي تنعوضها بزيرو في الاول. المهم فيما شفتي تنعوضها بزيرو. دونك اش اي زيرو est égal à I في l'instant t est égal à 0 est égal à I0 1 moins عندي هنايا exponentielle 0 c'est 1 donc 1 moins 1 égale à 0 donc I0 fois 0 égale à 0. قلنا في I t tend vers l'infini tend vers plus l'infini تنعوض قلنا هنايا تنعوضو I. أول حاجة قلنا هنا تنعوضو I de t tend vers l'infini تنعوضها هنايا tend vers plus l'infini تنعوضها هنايا. donc est égal à I0 1 moins exponentielle نتاع moins plus l'infini هي 0. exponentielle نتاع moins l'infini هو 0. donc تيبقى ليا هي 1 moins 0 هي هي donc I0 est égal à 1 facteur de 1 moins 0. donc هي I0 fois 1 donc هي I0. donc تبقى ليا هي I0. Alors d'abord غادي نشوفو la rupture du circuit dans dipôle RL. Donc la rupture du circuit ça veut dire هنايا غادي نشوفو la décharge نتاع لو كورون. دونك شفنا في الاول في لا شارج من تيتشارجا عندنا واحد لو كورون الكتريك من تيتشارجا كاين واحد الجينيراتور من تيتشارجا. دابا غادي نشوفو لا décharge نتاع هذاك لو كورون ولا نتاع هذاك لو سيركوي. دونك عندي تندير هنايا تندير لوا دي مايل par rapport à هاد لو سيركوي هذا. تندير لوا دي مايل في هاد لو سيركوي هذا. دونك عندنا UR0 plus UB égale 0 في لا ديشارج. حيت عندي هنا لا ديشارج. دونك هنايا UB تنعوضها. دونك UB شنو تتساوي ليا؟ هي LTI sur TT plus R0 plus RI pardon و UR0 هي R0 fois I est égal à 0. donc شنو عندي؟ donc LTI sur donc LTI هي donc LTI sur DT. هنا في الاول كنا درنا لوا دي مايل لوا دوم زعما بالنسبه
بالنسبة ل UR0. دونك هنايا تنفاكتوريزي باغ I. دونك اش يبقى ليا؟ دونك I facteur de R0 plus R est égal à 0 avec R total. شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي R0 plus R. دونك شنو تتساوي ليا ليكواسيون ديفيرونسيال؟ هنايا تنديرو نفس الطريقة اللي درناها في الأول. هنايا نقسم هنا على L، نقسم هنا على L، تنقسم تاني على L، وتا هنايا على L. تيبقى ليا هنايا، هنا تيبقى ليا هي دي اي سور دي تي، حيت L تمشي ليا مع L. وبالنسبة للأخرى شنو تيبقى ليا؟ تتبقى R0 plus R sur L sur L fois I est égal à 0. وعندنا R0 plus R على L شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا 1 sur طو. ها هي. دونك تتعطيني هاد ليكواسيون اللي سميتها إيكواسيون 6. دونك دي اي سور دي تي بلس 1 sur طو فوا I est égal à 0. افيك طو شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي L على R total. افيك R total شنو هي؟ هي R0 على بلس R. دونك ليكواسيون دونك هنايا تنديرو تتخرج واحد ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي دوغري. دونك السوليسيون ديالها غادي يكون تيتكتب على هاد الشكل، هو I de t est égal à A est égal à A exponentielle moins alpha t, d'où A et alpha sont des constantes à déterminer. Donc تنديرو les conditions initiales pour déterminer A. Donc I à l'instant t est égal à 0 est égal à A exponentielle. Donc فيما t تنعوضها بزيرو. Donc exponentielle 0 تتساوي ليا A، حيت exponentielle 0 est égal à 1. Donc تتبقى ليا هنا A est égal à I 0. هنايا تنعوضها فاش؟ دونك هنا شنو تتساوي؟ تتساوي ليا هي I 0 qui est égal à E sur R total. دونك تنغومبلاسيو I de t، هاد I de t و ti sur tt تنعوضها في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك مين تنشتق هذا، تنشتق هاد I de t شنو تعطيني موان الفا A exponentielle موان الفا t اللي هي هادي، و I de t تنعوضها هنايا تعطيني 1 sur طو A exponentielle موان الفا t est égal à 0. دونك قلنا هاد التعبير، دونك هنا تنفاكتوريزيو باغ اش باغ A exponentielle moins alpha t facteur de moins alpha plus 1 sur tau. Donc had le terme différent de 0, donc had le terme est égal à 0. Donc 1 moins tau, 1 sur tau pardon moins alpha est égal à 0. Donc alpha est égal à 1 sur tau. داكشي اللي تندير تنعوضها في هاد ليكواسيون هادي. دونك I de t شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي E sur R total exponentielle moins t sur tau. واشني I E على R total هي I0. دونك هي I0 exponentielle moins t على tau. دونك صافي تنطراسي لو غراف ديالي نتاع I de t. دونك I de t قلنا هي I0 exponentielle moins t sur tau. دونك I في l'instant t est égal à 0. شنو تيعطيني؟ تيعطيني I0 فيما t تنعوضو بزيرو اللي تعطيني exponentielle 0، و exponentielle 0 هو 1. دونك تعطيني I0. دونك à l'instant t est égal à 0 مناش يبدا هذاك، مناش تبدا عندي لا كورب، تبدا عندي من I0. يعني قلنا I0 شناهي؟ هي لا فالور ماكسيمال اللي تيقدر يوصل ليها لو كورون. من بعد في l'instant t est égal à plus l'infini est égal à quoi؟ est égal à I0 فيما t تنعوضو هنا في هاد لو كا تنعوضو plus l'infini. دونك t I0 exponentielle moins t sur tau au moins t قلنا هي plus l'infini و t هي plus l'infini. دونك هي moins plus l'infini au moins plus l'infini هي moins l'infini. دونك exponentielle moins l'infini هي 0. دونك exponentielle moins l'infini هي 0. دونك I0 fois 0 égale à 0. دونك هنا تيوقع ليا لا ديشارج. دونك تيبدا من I0 و تيبقى تيديمينيا هاد لو كورون إلكتريك. الوغ دابا غادي نشوفو واحد معادلة الأبعاد، غادي نخرجو ديك لاناليز ديمونسيونيل ولا معادلة الأبعاد. دونك اشنو عندي باش نبين بأن هنا تيقول لي في لي كيسيون اللي تيقدروا يطرحوا ليا، تيقول لك بين بأن طو
بان طو عندها عندها واحد لا ديمونسيون نتاع لو طون. دونك اشنو غادي ندير؟ عندي طو شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي ال سور ار. مزيان. دونك اول حاجه عندي يو ال. شنو تساوي ليا يو ال؟ يعني لا طونسيون تاع لا بوبينه شنو تيساوي ليا؟ تيساوي ليا هو ال تي اي سور تي تي. من بعد هنا شنو ال شنو تتساوي ليا؟ ديما الا قال لك معادله الابعاد دابا عندنا طو ايتيغال ال سور ار. دونك ال غادي نجبدها من يو ال من هاد ليكواسيون هادي، و ار غادي نجبدها من قانون اوم. هادشي اللي غادي نديرو ان شاء الله. دونك غادي نجبد اول حاجه ال من يو ال. دونك ال شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي يو ال على هاد دي اي سور تي تي، تنزلها لهنايا. دونك ال تتساوي ليا هي يو ال على دي اي سور تي تي. مزيان. دونك هنا ال. دونك الا بغيت نخرج الديمونسيون تاع شي حاجه ديما تندير واحد لاكولاد وتندير هذاك اون ماجيسكول. دونك تندير واحد دو زاكولاد وهذا اون ماجيسكول. دونك ال هنايا ايغال كوا؟ هاد يو ال هي يو. دونك سي ان طونسيون تنديرو ليه يو اون جينيرال. وشنا هو؟ وهاد دي تي تطلع هي الفوق، تطلع هنايا. دونك هي يو ال سور فوا دي اي سور فوا دي تي سور دي اي. دونك يو ال قلنا هي يو غران يو، و دي تي هي تي، هو لو طون تيكون غران تي و تيكون دو زاكولاد. وبالنسبه لدي اي راه هي واحد لو كورون. المهم تندير لا ديمونسيون، تنديرو اي و تنديرو دو زاكولاد. دونك هادي بالنسبه لاي ال. دونك هادي هنا خرجنا ال. دونك غادي نمشيو دابا لوا دوم. دونك لوا دوم شنو تيقول ليا؟ تيقول ليا يو ايتيغال ار فوا اي. دونك شنو غادي نجبد انا ار؟ دونك ار شنو تتساوي ليا؟ تتساوي ليا هي يو سور اي. صافي. من بعد شنو تندير طو شنو هي؟ طو تتساوي ليا هي ال سور ار. صافي. تنعوض ال بالقيمه ديالها و تنعوض ار بالقيمه ديالها و تيخرج ليا هاد الشيء هذا. دونك تيخرج ليا هاد لو تيرم هذا على هاد لو تيرم. تيتسامبليفي ليا هاد لو تيرم، هاد اي مع هاد اي تتبقى ليا هي يو فوا تي على يو. و تتسامبليفي ليا يو مع يو تتبقى ليا سولمون تي. دونك تتساوي ليا تي. وشنو هي تي؟ هو لو طون. دونك هاني ديمونطريت هذاك طو، ديك لا غروندور طو، بانها عندها نفس لا ديمونسيون نتاع لو طون.